كلشي كيبان ليكم. مشكل كنت كنبريزونطي قبيله حتى جيت نسولكم واش كاين شي مشكل لقيت لراسي مشات لي كونيكسيون بروبليم. المهم حنا نكملو. وقيلا وقفنا هنا ياك. المهم الان دو ايغريك. المهم واحد الا كان شي سؤال هنا سولوني كتبوه حتى سولوا زعما حطوا السؤال في لي كومونتير وحتى نرجع اليوم. ln de y la valeur absolue كتساوي moins x plus c. غنحيد ln غادي تولي لي اكسبونونسيال. اكسبونونسيال ديال ln غتعطيني la valeur absolue de y. ماشي مزيان. غتعطيني هادي اكسبونونسيال ديال هادشي كامل، هادشي كامل شنو كيساوي اكسبونونسيال موان اكس فوا اكسبونونسيال دو سي. هاديك اكسبونونسيال دو سي هي اللي كنحطو هكا، وبما انه عندي هنايا لا فالور ابسولو دونك y غادي تكون كتساوي بلس هادشي و بيان y تكون كتساوي موان هادشي. حنا ما عارفينش غادي نديرو بلس او موان وكنحطوها هاد بلس او موان فوا اكسبونونسيال ديال سي ديال ديك لا كونستانت كنحطوها هي كا ولا لامدا ولا الفا ولا اي حاجه. هادي هي فوا هاد الاكسبونونسيال ديال موان اكس. Avec k est égal à plus ou moins exponentielle c pour tenir compte des valeurs absolues. Donc, la solution générale de l'équation sans second membre est YH de x est égal à k exponentielle moins x avec k appartient à r. Ensuite, on cherche une solution particulière. Donc, la solution est avec second membre. Particulière de l'équation avec second membre. كنحطو ديك l'équation اللي عندي كنحطو هاد l'équation. Donc, qu'est-ce qu'on dirait? Qu'on dirait une méthode, méthode de variation de la constante. هاد MVC, méthode de variation de constante, شنو هي؟ كتاخد هاد l'équation اللي عندي هنا. هاد l'équation هادي كناخدوها ونكتبو y هادشي avec هاد la constante. دابا هاد la constante راه كتساوي راه appartient à r. C'est une constante. كنرجعوها une fonction. كنديرو k de x بحال f de x g de x كيف ما كان، وديك k de x خصنا نلقاوها صافي. دونك y p شنو هي k de x fois exponentielle moins x. كنشوفو هاد l'équation homogène كناخدو هادشي اللي داخل هاد لا كونستانت كنرجعوها une fonction de x. دونك عندي y p شنو كندير y p بريم. علاش؟ حيتاش غادي ندخلها في هاد ليكواسيون. كنحسب y p بريم بلس y p بلوتو هنا كتساوي 1. كنبقى نحسب غتعطيني y بريم شنو هي k بريم فوا اكسبونونسيال موان x موان k de x فوا اكسبونونسيال دو موان x. دابا انا كنشرح دابا في الفضاء ما عرفتش واش تكونوا كتفهموني ولا لا، حيتاش دابا نورمالمون هادي كان خصني نبريزونطيها وانا كنكتب في الورقه ستيل. ما عرفتش واش كتفهموني دابا ولا لا. اوكي كندير الديريفي ديال هادي بلس y بلس هادي est égal à 1. كنبقى نحل في ليكواسيون حتى كنلقى k de x est égal à exponentielle de x. كنلقى بلوتو k بريم هي exponentielle de x. كندير ليها لانتيغرال كتعطيني exponentielle de x. دونك y كون صافي دابا كنعاود كندير y p اللي خرجت ليا كتساوي exponentielle de x فوا exponentielle de moins x. غادي تختزلو يعطوني 1. دونك هادي هي l'équation la solution particulière. Donc la solution générale هي YG شنو كتساوي YH plus YP كتساوي YH هي k exponentielle moins x plus YP اللي هي 1. هاد l'équation الأولى سهلة. ندوزو l'équation الثانية. عندي
y prime moins 2y est égal à x carré moins x plus 1. فإلا جيت ندير la solution homogène غادي تخرج ليا. دونك لا سوليوشن homogène كنظن واضحة، كنتبعو نفس لا ميثود أنا نعاودها. كندير y prime est égal à 2y، كنهبط ال y باش نلقى y prime sur y. هاد y prime راه هي d de y، سي بون، هي 2 d de x. كندير l'intégration ديال d de y sur y هي ln de y plus 2 est égal à 2 l'intégrale de 1 d de x تعطيني 2x plus c. هاد لا كونستانت ما تنساوهاش، ليها البلان، ليها ديك البلان ديالكم. صافي كنبقاو نخرجو حتى كنلقاو لامدا اكسبونسيال دو x كتساوي y(h). هادي هي ليكواسيون لا سوليوشن هوموجين. كنمشيو دابا نحسبو نقلبو على لا سوليوشن بارتيكولير. إلا جيت ندير هنايا لا ميثود MVC، لا ميثود دو فارياسيون دو كونستانت، ما غاديش تخرج ليا. علاش؟ غادي تخرج ليا ك بريم كتساوي واحد لا فونكسيون اللي ما نقدرش ندير لها لانتيغرال ديالها، تجيني صعيبه ندير لها لانتيغرال. عليها كاين واحد لا ميثود فاش تشوفوا اون ايكواسيون بحال هكذا فيها بولينوم بحال هكذا، من الأحسن لا ميثود اللي كناخدو هي اونبوز الإيكغيك. غادي نديرو ليها بحال غادي نختارو ليها الدوغري ديالها دو فاصون كو دابا هنا الدوغري كيساوي 2، دونك حتى هنا خص الدوغري يساوي 2. دونك إيكغيك غناخدها الدوغري ديالها إيت إيكال ا 2، يعني إيكغيك كتكتب سو فورم أx أو كاري بلس bx بلس c. واضحة حتى لهنا؟ إلا عندك قولي سول، ما عنديش مشكل. يعني واخا نرجع غير كتبوا السؤال حتى نرجع. كناخدو إيكغيك دو دوغري دو. كيما هنا on cherche la solution particulière sous forme d'un polynôme de degré 2. خدينا p de x أولا y de p yp كيما اللي بغيتو ax au carré plus bx plus c. كندير لها الديريفي باش نعوضها في ليكواسيون اللي عندي، كنلقى هادشي p prime de x est égal à 2ax plus b. Donc p est une solution de l'équation avec second membre si et seulement si. عاوتاني هادشي خصني نكتبو نورمالمون، ولكن ماشي مشكل. ناخدو عند y prime هي 2ax plus b moins 2 y moins 2 هادشي كامل ها هي مكتوبة هنا نيت est égal ديك البولينوم اللي عندي x au carré moins x plus 1. كندير x au carré مع x au carré x بوحدها لي كونستانت مع لي كونستانت. علاش؟ باش نلقى ال a و ال b و ال c كيف ما هنايا بحال اللي تقولوا هادشي كامل. هادي اللي هنا كنرجعها هنا عندي موان 2 اكس او كاري كنجمعها مع هادي اللي فيها الاكس نجمعها مع هادي ايتترا. سينو كاينه بحال مثلا غادي ناخدو اكس او كاري فاش مضروبه في واحد، هادي فاش هادي فيها موان 2 دونك موان 2 خصها تكون كتساوي واحد. بحال كنديرو ديك اش كيقول لها لانالوجي شي حاجه بحال هكا باش يكونوا كيتساويو. عندي x مضروبة في موان 1 دونك 2 فاكتور a موان b خصها تكون كتساوي موان 1. عندي لا كونستانت هادي وكتساوي واحد b موان 2 c خصها تكون كتساوي واحد. دونك صافي قلبنا على ال a وقلبنا على ال b وعلى ال c ولقيناهم. دونك غادي يبقى لي دابا غير التعويض. هاديك y b اولا b de x غنعوض ال a هي موان 1 دومي x او كاري، b هي 0 دونك مشات، بقات لي c هي موان 1 دومي. صافي شنو كنديرو عاوتاني؟ صافي هي هادي هي موان 1 دومي x او كاري موان 1 دومي.